السلام عليكم اسبانيا، معكم امين حميدو et bienvenue pour cette nouvelle. صار صار صار، خلينا ندبر راسي. Donc شوف خاي، psychologue، يعمل les tatouages، اسمع، هذا هو حل باش نزوجوها، فاهم؟ وزيد كوافور، ماشي اليوم يحسن لي شعري. Donc نشوفوا. نعجب له بشعره، ماشي كيف كيف. طيب عندي la vidéo دوك يشوفوها 4000 ولا 5000 personnes، فاهم؟ هذا دوك تجي اكثر، دوك يشوفوها اكثر، شوفوها حلوين مين ولا. طابليي. لا انا ما نوصلش. يا ودي بالسيف لبسوا الطابليي، صبر صبر. ما تشوف نضربوا شويه، اصبر نوري لهم style. ريد ريد ريد، نوري لهم style، عندك style. لا، de profil de profil. Voilà style. ايوا. يا راه هيا هيا هيا، خصهم يشوفوا ال résultat ودي. والله هاد الفيديو درناها، انا هاد la vidéo درتها على جال سعدو اللي راه مبلع الصالون تاعه تاع la coiffure. Dédicace. والله العظيم dédicace. يا راه هيا سعدو، هاد الكوبا هادي على خاطرك انت، في خاطرك. اصبر، فهمهم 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 واش ما دير. هيا اصبر اصبر، حبس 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 tondeuse. خاصو les cours يمشي عند سعدو. حبس دروك باش نفوتو شوية la séquence، باش ما نقعدوش نص ساعة وحده غير هكا. Donc دروك قال لك غادي ينحي. نحيو شوية ال surplus. ينحي قال لك شوية ال surplus، voilà هذه. Donc ينحيو شوية ال surplus ونعاود كي نحيو ال surplus نوري لكم ال résultat. حبس tondeuse، نديرو شوية les affaires. جماعة ها هو دا السي مراد خويا، صاي قال لك شوف، قال لك دوك يعمل لكم الكوبا شحال؟ 150000 150000. Voilà confinement، les coiffeurs كاع راهم مبلعين، غير هو راه يخدم. 150000 مليحة. شوف ما عنديش ال registre، ما عندهم ما يضربوني لا خطيه. واي والله شوف دوك كي تشوف ال résultat تفهموا علاش حطوا 150000. يا روح روح هيا وراهم وراهم. Des années des années que les fleurs ont fané، لا لا لا. انا مقوانيس بدينيتي، انا مقواني. شوف باش تشوفوا la différence، ياك شغل حسنا غير côté ب côté، ها باش تبعوا. Donc هذا ال côté هذا راه محسن وهذا ال côté هذا ما راهش محسن. هي نوطيوه نوطيوه في les commentaires، عندك ما بين ال zéro وال dix، لا ما بين ال un وال dix، ما تعطي والله عاود zéro عاود. Donc ما بين ال un وال dix صاي. Donc نوطيوه نشوفوا. علاش لا طاني zéro اللي عاد خصو بولا zéro. Donc شوفوا ويجوا عندي في les commentaires، oui امين وكان خليت شعرك طويل، كان شباب، كان غاية، كان غاية، وكان راسي ما جاش كبير، بالك تا راسي déjà كبير، شو راسي déjà كبير de base، وزيد عاود زيد شعري طوال يولي قد السخر، فاهم؟ راسي يولي قد الغار. اسباينر اليوم vidéo à 18h، donc la vidéo 18h spéciale coiffure. شوف ها هو. باش تنحي ودنيك ولا ودنيك؟ ودني لا لا d'accord. شوف راه concentré في الخدمة، شوف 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 شوف. Donc اليوم vidéo à 18h. با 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 بيغوس با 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 با. والله صايب بدات تبان، بدات تبان. الكوبا اللي كنا كاع نديروها، كنا نشريو نعقل الاسكور، ها هو دا الاسكور. تشوف راسك؟ كوبا هادي كنا نديرو هكاك شغل، كنا نطلعوه en face. تاع كريستيانو. لا تاع بيكام. بيكام. بيكام كان يضرب هاد الكوبا با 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 بيغوس بيغوس. معزز. وشو ça va ولا؟ هاي لاباس. ناروتو، هذا اللي كوبا تاع ناروتو. الكوبا تاع ناروتو. درنا الكوبا تاع كي اسمه One Punch Man تاع سايتاما. يلاه درنا الكوبا تاع سايتاما بال zéro. صلي مرقاز الزعتر العنب. ندبروا لها mais راه مليح، ساهله. راه غاية، راه كاع بيضتها. راه bien راه bien. ها شوف. شوف دروك ضرب لي بلا lame. والله العظيم ما نخرج شعري. هي واللحية كيفاش؟ اللحية dégradé يعني. خلاص ça y est c'est bon، راه حسن لي، رحنا كملنا الحسانه، راه عملنا dégradé. ها خلينا نعملهم la fin ودي اصبر. Donc شوف ها هو راه عمل لي dégradé، اصبر شوف مش عارف راكم تشوفوا يعني شوية flou. Voilà donc عمل لي dégradé بيضها، يلا يا سيدي لو. انا نروح نمشي ندوش نسيكي لكم الكوبا ونوري لكم le résultat final. ها هو دا le résultat final تاعنا، vraiment كوبا شابو والله في الشبوبي زعما. شو la balance تاع les blonds بعدا، شو dégradé جا من الفوق، بالك من الفوق كاين quelques défauts، سمعت غير. Donc les سباينور نشكرو السي مراد طيب على اللي حسنا. شحال قعدت عباك؟ شحال قعدنا؟ قعدنا 1 heure et 5 minutes ولا 10 minutes، لا ماني عارف. المهم مسكين طول معانا باش خدمنا هاد الكوبا شابه، باش نبداو باش نبانو شابين في les stories في les vidéos. اسبا اسن باش ما ديرش فيديو برا. عرفتي شنو برا. دعوة ضوية خير. معليش شغل ما خصنيش نخرج برا يضربني البرد، فاهم؟ هيا les spinners كتبوا في les commentaires ال coupon، نوطيوها من 0 حتى ل 10، لا من 1 حتى ل 10، d'accord؟ من 1 حتى ل 10. Comme toujours, mangez sainement et faites du sport.